مساءكم خير وعافية. بعد انتو تعودوا على هاي غطاتي. هسه يلا طلعت اخر عروس من عندي، طلعت بشغلة، يعني اليوم full ملتهية بالشغل. هذا foundation، سابحة بال foundation وال powder، عادي مو مشكلة. شلون العيد وياكم؟ والله انا نويت اليوم اطلع اهلي، بس عندي شغلة لازم اروح اسويها، فعلى باكر ان شاء الله. طلعتوا، رحتوا، سويتوا، تونستوا؟ اكو اجواء عيد يمكم؟ لا، بشرونا، خو ما انقرض العيد. والله حلو دا يسوون شغلات بالشوارع، كلش حلو. عمي هو لو هيجي يجي رئيس وزراء للعراق لو ماكو. يعني انا ما افتهم بهاي السوالف.